غادي نشوفو كيفاش نقدروا نصاوبوا فيديو ابارتيغ ديال الباوربوينت، كيفاش نقدروا اننا اسوسيو مع الكامتازيا. دونك باش نبداو غادي نحاولوا نختاروا واحد لونطري الفيديو اللي نقدروا نصاوبوا هنا. غادي ندير معكم لونطري الاولى، عاد من بعد غادي نمشي معكم المسائل الاخرى. دونك اول حاجه كنديروها كنمشيو للانسيرسيون، كنشوازيو لا فورم اللي بغينا. انا اختاريت واحد لا فورم غادي نوريها لكم اللي اختارنا الاستاذ بطبيعه الحال. حاول ما امكن اننا نحيدو لو كونتور ديال لي فورم، حيت كيخسروا بطبيعه الحال الجماليه ديال لي فورم. دونك كوم سا غادي ندير اولا غادي ندير واحد الانيماسيون ديال اونطري بروسك. فوالا غادي نصاوب لها لورينتاسيون كيف ما بغيت. مثلا غادي نديرو ابارتيغ دو، غادي نزلنا من الفوق لتحت. هادي لا بروميير غادي نعاود ندير لها اجوت اون انيماسيون اللي غتكون تراجيكتوار هاد المره. فين هي تراجيكتوار غتلقاوها في هاد في موفمون تراجيكتوار. غادي نشوفو droite, هادي اغوش كوم سا. وغادي نحاولو اننا نقصو لها هداك لو ديلي باغ اكزومبل. il suffit انها تكون بحال هكا. دونك هنا غنديرو avec لا après la précédente، وغنزيدوها وحده ديال السورتي غادي نديرو لها زوم اجوتي اون انيماسيون، وغنديروها هي غادي نديرو زوم كوم سا. نحاولو نشوفو واش داكشي طلع كيف بغيناه. فتحت لا زوم الفو تاعي كاين ابخي لا بريسيدون. فوالا التكنيك الاخرى انا حاولت انني نوريكم اسهل طريقه اللي توفر عليكم الجهد. دونك غادي نوريكم على كنترول شيفت، وغنجيو غادي يطلع لكم هاد البلوس، غتعرفوا بانكم راه موركين على كنترول وشيفت. دروك غادي نسيليكت غادي نوركو بلا سوري اون فا غليسي على حساب العدد ديال الدوائر اللي بغيتو نتوما. انا باغ اكزومبل اختاريت 4. دابا لا دوزيام شوز الفو يعني يكونوا كلهم نفس المسافه بيناتهم. باش نصاوبوا هذه المساله غادي نجيو للفورم، غنجيو لالينيي ديستريبيوتور او بيان ريديستريبيسيون اوريزونتالمون. هانتوما كيف ما كتشوفوا تقادت المساله ديالهم. دونك غادي نحاولوا نشوفوا دابا. داكوغ دابا غادي نحاولوا نشوفوا هذه هي ليفه الاولى. يحاول ينزل هو الاول، عاد من بعد يعني نشوف الطريقه كيفاش. انا غادي نوريكم كيفاش الطريقه. عاد يمشي دونك هكا كوم سا. اييه l'autre l'autre غادي نسيليكسيونيو هاد ليفي الاخرانيه وغادي ثلاثه الاخرانيين هما كيف ما كتشوفوا يتسيليكسيوناو
ياك، وغدير لهم افيك لا بريسيدونت. افيك لا بريسيدونت هادي خصها تطلع ابخي لا بريسيدونت اللي هي هادي اللي قبل منها، ابخي لا بريسيدونت اللي هي هادي قبل منها. ولكن هاد الثلاثه الاخرانيين خصهم يمشيو مع هادي، دونك تديروا لهم افيك لا بريسيدونت هاد الثلاثه الاخرانيين. علاش؟ باش حيت تحيد الكره الاولى يحيدوا معاها كلهم في دقه واحده. فهمتوا القضيه كيفاش دايره؟ اي دونك غادي نحاول نشوفوا دابا. فوالا انا اختاريت هاد الطريقه ديال الكره كتدفع كره. vous pouvez يعني choisir ce que vous voulez. مشاو كاملين. دروكا غادي نديرو واحد لاجوتاسيون ديال واحد التكست. هاي انسيرسيون، انسيرسيون زون تكست. نكتبو فيه باغ اكزومبل لي سيزون، لي لي سيزون. فوالا هاد لي سيزون vous pouvez choisir n'importe quel style que vous voulez. انا كنختار هاد ستيل عادي. غادي ندير ليه هاد اللون كوم سا، راه اوتوماتيكمون هو كيعطيكم، يعني جيتو في الوسط كيعطيكم راكم في الوسط. فوالا دونك غادي نديرو هذا، غادي ندير له واحد الانيماسيون ديال يعني اباغيتر او بيان زوم ان. زوم ان نقلبو على زوم. ها هي. فوالا نحاولوا نشوفوا دابا المسائل كيفاش دايره، بحال ان دوك الكرات كيمشيو في حالهم ياك، وكيجي كتجي الكتبه بحال ان الكتبه خارجه من هذوك الكرات اللي مشاو بحال هكا. خصني هنايا الا وقع لكم بحال هكا عرفوا بان هاد لي في الاخرى سي با او كليك، غندير لها ابري لا بريسيدونت ودابا غادي تخدم. فوي كيفاش دايره القضيه. دوك هادو جاتني ماشي هي هاديك، غنحاول نكحزها شويه. أه نحاول نجيبها للوسط. الوسط ديالهم تقريبا هو هذا. نشوفو مره اخرى. فوي ميعادنا في الفيديو الاخر غادي نلوح لكم دابا مورا هذا ان شاء الله الرحمن الرحيم. وشكرا على انتباهكم.